الليل مليل طعم الزاد الجليل بترفرف قبل ترحل جناح بريشات حزانة. رغم رحيله إلا أنه لا يزال محفور في قلوب محبيه، وتخليدا لذكرى وفاته نظم صالون مصر المبدعة حفل تأبين للشاعر الكبير الراحل عبد الرحمن الأبنودي. الحفل قدم نخبة من أجمل أغاني الخال لنجوم الغناء العربي بالإضافة لمقتطفات من أجمل قصايده. يا لولا دقت إيديكي من طرق بابي، طول عمري عاري البدن وإنت جلبابي، يلي سهرت الليالي يونسك صوتي متونسة بحس مين يا مصر. هو ضد الشعر المقعر العايش في تهويمات خاصة بيه، وضد الأفكار المثقفة المترفعة على الناس. هو مؤمن بأنه الشعر إذا ما كانش للناس فمالوش أي دور ومالوش أي منفعة. يا روشك وجرح يا أبويا وعيون نايمة لو سرحة يا عين. حفل تأبين الأبنودي شهد حضور عدد كبير من محبيه وعشاء شعره وكلماته اللي لسه عايشة معاهم رغم رحيله. الخال عبد الرحمن الأبنودي الله يرحمه يعني أثر في جيلي والأجيال اللي قبلية طبعا واللي بعدية من خلال طبعا أغانيه. هو كان بيساعدنا على جميع المستويات، كتابة وإلقاء وعلى ألسنة المطربين، بالإضافة للإنجاز الأكبر اللي هو السيرة الهلالية. كل ما تفتكر حاجة تلاقي حاجة أحسن وحاجات يعني متوهجة كتير قوي. يعني على سبيل المثال المسيح عدى النهار، عدى النهار والمغربية جاية تتخفى ورا ظهر الشجر. سنتين مروا على وفاة الأبنودي ولسه تأثير كلماته ممتدة بعد ما أمتعنا بشعره اللي كان دايما بيعبر عن الغلابة وبيقراه البسطة زي ما بيقراه قمة المثقفين. هشام الرباط، هنا العاصمة.